احنا النهارده هنعمل فيديو مجنون جدا جدا جدا. النهارده احنا هنحول البلكونه الى بيسين. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد وتنسوا العجمي واللايكات والاشتراكات. يلا بينا نبدا. دلوقتي هنكنس البلكونه عشان هنحولها البحر، وهو طبعا يعني كأننا في البحر بالظبط يعني. عشان نقعد قاعدين نروق احنا عشان هنعمل البحر. ناس هتمسكها قاعد طيب. هو ده اللي هنحطه، هو البحر، هو ده البحر، هو ده. هنجيبه دلوقتي جرادل وهنقعد نملي فيه لغايه ما يتملي. يلا شويه. يلا لهم سهوله. كده لازم نضرب وخلاص. اوه ايه لا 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 كيف؟ ده واحد خلاص خلص. Oh my god. يلا بينا نلبس. روح كده يا ماما، هذا العصير. كده بصي يا صحابي، عملنا البحر وقاعدين دلوقتي فيه انا واختي صغيره واختي كبيره. العوامة كبيرة. العوامة أنا أختي. هاي جايز. لوكا أول مرة تلعب بحر. هذا حبيبتي يا مان.